ليه بنشمت في المدرسين؟ قعدت فيها 22 سنه 22 سنه، مش عايزها، مش عايز الشهاده اهي، مش عايز. والله غلطان ان انا اتعلمت وضيعت عمري كله في التعليم. حسبي الله ونعم الوكيل. مش عايز الشهاده، الشهاده اهي، مش عاوز الشهاده. يعني هو واحد درس 3 سنين ثانوي و4 كليه، 7 سنين بقى فلوس دروس وفلوس كورسات، وما تعرفش اهله كانوا بيصرفوا عليه الفلوس دي ازاي ولا بيوفروها ليه ازاي. المهم الراجل ده بعد ما طلع روحه في الجامعه خلص كليته على خير واتخرج، فقرر يمارس هوايته التعليميه، يعني يشتغل بالكليه بتاعته، سواء بقى كان مدرس فرنساوي او مدرس فلسفه او مدرس احياء. الراجل بقى مسيو. اموت اعرف انت ايه اللي مزعلك ان هو بقى مسيو؟ ما تسيب الراجل ياكل عيش يا عم ويشتغل ويجتهد ويعمل اللي هو نفسه فيه. الراجل بعد ما اتخرج او حتى وهو في الجامعه اشتغل على نفسه شويه وقرر يدي دروس، قرر ياكلها بالحلال، يقلب رزقه يا عم. شاف له سنتر يشتغل فيه او اي مجموعه يلمهم كده ويشتغل معاهم ويشوف شغل. ما هو انا عايز افهمك حاجه، الراجل ده اشتغل بالكليه بتاعته، ما هو ما فيش وظايف، هيعمل ايه؟ لازم هيدي دروس، لازم هيحاول، لازم هيجتهد. المشكله اللي مضايقاني يا اخي ان انت نفس الشخص برضه اللي بتتريق عليه لو ما اشتغلش بكليته، لو اشتغل اي شغلانه تانيه تقول لي ده معاه ده فرنساوي ليه ما اشتغلش بيها؟ اهو اشتغل بيها وبرضه بتتريق عليه. مش فاهم يعني الراجل يفتح له دلوقتي بيبيع في حشيش ومخدرات عشان يعجبك، والله هو برضه ما هيعجبك. المهم الراجل اتصور الصورتين الجمال، عايز يعمل دعايه، الراجل عايز يبقى ترند، يبقى متماشي مع المجتمع والفتره اللي احنا عايشينها، ينزل يعمل دعايه لنفسه، الناس بقى تاخده جلد ذات، عمل جريمه، ارتكب جريمه في حق المجتمع. يا عم الراجل شوف اكل عيشه، الراجل بيجتهد يا عم، بيحاول. والله هو ما ارتكب جريمه، هو كل اللي فيها بيمارس هويته وبيمارس الشغلانه اللي هو اتخرج يعني هو اتخرج معاه اداب فرنساوي فقرر يبقى مدرس فرنساوي. ايه المشكله في كده يا عم؟ انت ليك اخت، ليك اخ، ما تودهوش ليه، هو فاشل، هو بني ادم كسر حواجز المجتمع، انت ما تروحش ليه، ما تبعتش اخوك ليه، ما تبعتش اختك ليه. المهم الراجل اجتهد وينزل وبدا وحاول. لا ازاي نشحن كارت الفك الجميل بتاعنا ب 13 جنيه ونكسر في مجاديف الناس؟ ازاي ده هيبقى مدرس، هيبقى انسان ازاي؟ كسر في مجاديف امه. الراجل بدات الدنيا تسلك معاه وما اهتمش بكلام الناس، يبقى لازم نتنمر على اهله. هو بص مش هنسيبه غير لما يفشل. هو احنا كده كمصريين قاعدين للسقطه واللقطه، في واحد هناك هو بيحلم؟ لا ازاي؟ كسر مجاديف ما تسيبهوش، لازم يفشل. بيحاول، انت بتحاول، اتحاول ازاي؟ لازم هتموت، لازم هنسد نفسك عن الحياه. بتحلم انت بتحلم، بتحاول، عايز تقب كده، لا مش والله ما هنسيب. تمام يا جدعان، انا مش هحلم ولا افكر ولا هشتغل، هقعد في البيت. لا برضه انت هتقعد في البيت هتبقى عاطل يا عم، ده عواطل يا عم. هو انا عايز اقول لك في الاول والاخر اقسم بالله ما هتعجب حد، سواء طلعت فوق سواء نزلت تحت، والله ما هتعجب حد. عيش بدماغك واعمل اللي انت عايزه واللي نفسك فيه، وكلام الناس ده حطه تحت رجلك. يا جدعان انا عايز افهم بس ايه الجميل والكوميدي في ان واحد اتقطع عيشه، واحد اتقطع رزقه، واحد ما بقاش ليه وجود في الحياه، شغلته ومصدر رزقه وظهره اللي بيتسند عليه فجاه ما بقاش له وجود. ايه الكوميدي في كده؟ نفضل بقى نعمل بوستات كوميديا، عندي 2 طن اسمنت و2 طن رمله، لو حد يكلم اي 4000 مدرسين يشيلهم لي؟ عيب والله يا جدعان، وحرام، حرام اقسم بالله. تخيل كده اللي بتتريق ولا بتعمل بوست، ابوك شوف ابوك شغال فين، في اي شركه او في اي شغلانه، تخيل كده ابوك قاعد عاطل بقاش ليه شغلانه، راجل صاحب الشركه اللي هو شغال عنده مثلا قال له يا عم الحاج ما تجيش الشغل تاني، خلاص عيشك اتقطع. اقسم بالله يا جدعان على قد ما الموضوع بيبان لك كوميدي من بره، انما الشخص بذاته، الشخص نفسه اللي هو المدرس اللي انت بتتريق عليه ده، من جواه بيبقى مكسور ومتدمر، اقسم بالله بيبقى متدمر. يا ريت يا جدعان نراعي ربنا في بعض شويه، كفايه شماته لحد كده لانها مش دايما لحد، اقسم بالله، لان كل واحد ربنا يعينه على حاله وعلى اللي هو فيه. يا ريت يا جدعان بدل ما بنخنق ونضايق على بعض نسهلها على بعض شويه ونحب بعض، نحب بعض، نحب بعض. بس كده كان معاكم ابراهيم علام، ودول كلمتين كانوا محشورين في زوري. سلام.